انجم نجم طلع من برنامج مواهب وانجح واحد برايك منو؟ عراقي من وجهة نظرك؟ ما اعرف، يعني من برامج؟ اي ما اتذكر. عندنا هواية، عندنا يعني منو؟ قل لي خيارات. انت اللي وياك ب The Voice. يعني كلهم شباب الان نجوم. يعني مثلا كلهم نجوم. يعني ما تقدر تقول هذا انجم من هذا. يعتبر Arab Idol. يعني البنات دموع شذا رحمه كلهن. ها نسيت اني صح. رحمه، دموع، بعد منو ذكرني؟ ستار، كرار، محمد، سيمار. اريد انجح واحد. انجح واحد؟ الان؟ اي بيهم؟ اي بسام مهدي هواية. بسام مهدي. رحمه. طبعا تحياتنا لرحمه. تحياتنا لها اكيد طبعا. اغنية تمنيتها تكون لك، قديمة جديدة براحتك. يعني هواية. اكثر واحدة. هواية والله. هواية. يعني هواية. شو اقول عليك؟ يعني لا هواية شو اقول عليك، لو غيمت دنياي، يعني هواية اغاني.